الدراري قررت غنبدل المحتوى ديال الهجرة المحتوى ديال السفر. السفر، تحديات، مغامرات. غنسافروا الدراري، نقلبوا على الاماكن، نصوروا les فيديوهات، les vlogs اللي غيكونوا vlog زوينين. علاش قررت غنبدل المحتوى؟ هادشي الدراري اللي خصكم تعرفوا علاش قررت نبدل المحتوى. بغيت نبين الدراري، بغيت نبين الابداع ديالي في التصوير وفي المونتاج وفي فيديوهات ديال les vlogs، حيت عندي واحد البلانات اللي vraiment شوف غنحكمها في المونتاج. داكشي علاش اضطريت نحيد من هاد ديال الهجرة وندخل العالم ديال les vlogs عاوتاني، حيت راه بزاف الناس ما غاديش يعرفوا هكا. انا بغيت نبدع، بغيت نطلع les contenus، ماشي غنبقى في بلاصتي هكا وكل نهار تنعاودو شي حاجة اللي ديك ديال الدوله، شي حاجة اللي تسناو شحال هادي باش بغيت انا نصور les فيديوهات، نحط لكم شي حاجة الهربه، نطلعوا les contenus، فهمتي؟ نصنعوا واحد l'image ديال ال branding، image ديال ال branding في واحد الحاجة باش نزيدو نطورو، حيت دابا حنا كنتخلصوا، دابا كنتخلص انا في هاد الفيديو 30 درهم، ولكن فهمتي ماشي شي حاجه. ولكن الا بديتي كتلوح فيديو يوميا، فيديو يوميا، كل مرة فين مسافر، غتولي تكون عندك واحد ال contenu فيه بزاف د عباد الله كيتابعوك وبزاف د الناس كيعرفوك. ديك الساعة غتخدم على ال branding. داكشي علاش الدراري اضطريت نبدل المحتوى، والمحتوى ديال الهجرة ما بلانش. داكشي علاش قررت نبدلو. غنقول لكم الدراري، الناس اللي déjà متابعيني ملي كانت عندي zéro abonné، غنقول لكم مرحبا بكم في contenu، في المحتوى الجديد ديال السفر اللي غادي تشوفوا فيه الاماكن زوينة في المغرب والاماكن خارج المغرب. الناس اللي متابعاني وبغات تتابعني مرحبا بها، والناس اللي déjà تابعتني ملي كان عندي zéro abonné، وغنبدل المحتوى، ماشي انا اضطريت، ولكن ماشي انا اللي قلت زعما نبقى في ذاك المحتوى، ما نبقاش في هذا المحتوى، خصني نقلب على راسي في شي محتوى اخر. بغيتي تتفرج في المحتوى اللي كاين مرحبا، ما بغيتيش شكرا على اي حاجة تفرجتي فيها، شكرا على الدعم ديالك وشكرا على التعاون ديالك في المحتوى. ولكن انا ما يمكنش نبقى في بلاصة واحده، خصني نقلب على راسي في بلاصة اخرى. قال لك البلاصة اللي ما عطاتكش قلب على محتوى اللي غيعطيك حتى تلقى محتوى اللي غيعطيك. الناس اللي عندي مرحبا بكم في المحتوى الجديد، بغيتكم تدعمونا. راه انا نقول لكم كما بديت النهار الاول غنبدا عاوتاني من à zéro في المحتوى، في هذا المحتوى، في نفس القناه.